بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي محمود جميل عبد الله سوس، طبعا زي ما بتعرفوا، وتخصصي في البداية معالج طبيعي فيزيوثيرابيست، وبعدين حصلت على الدكتوراه في العلوم الصحية والطبية، وعملت طول حياتي في موضوع التدريس كأسيستنت بروفيسور على عدة جامعات. ومهمتي إني أعطي توعية وتدريس وأحكي لكم عن أمراضكم وكيفية الوقاية، وانتم بنفسكم حتفهموا شو العلاجات البيتية اللي ممكن تعملوها. كنت بصراحة بدي أعطيكم عن الكوليسترول أو ما يعرف بارتفاع الكوليسترول، بس أجتني رسالة طارئة فحنغير الموضوع اللي يكون شامل أكتر في حالة أكتر شمولية، وهي أصعب الحالات، اللي هو حالة مركبة من عدة حالات لازم يكون فيها الحالة هذه اللي هي الميتابوليك سيندروم، الأمراض المتراكمة. أولها ارتفاع الضغط، لازم يكون موجود في هاي الحالة عشان تسمى ميتابوليك سيندروم. ارتفاع الضغط، انخفاض في كمية الكوليسترول الجيد، ال HDL اللي هو هذا الكوليسترول. إذا صار في انخفاض في كميته، هذه بتكون من السبب الثاني. السبب الثالث أو المؤشر الثالث للمرض هذا اللي هو محيط الخصر وارتفاعه. يعني بطريقة تانية، إذا كان في عنا شحوم على الكبد، إذا كان في عنا شحوم على البطن، إذا كان في عنا بطن، وإذا كان في عنا الكوليسترول مرتفع، وإذا كان في عنا الدهون الثلاثية مرتفعة. هذا القصد، بس إنه المحيط تحت الوسط. شو كمان لازم يكون؟ قلنا السكر، يا إما مقاومة أنسولين قوية بحيث إنه الخلايا بطلت مشبعة في السكر والجلوكوز وصار عندها ممانعة على الأنسولين، أو بيكون في عنا سكر من النوع الثاني بسبب فشل في عمل البنكرياس، لأنه فقد القدرة على إفراز الإستروجين، وارتفاع الإستروجين حيزيد الكوليسترول وحيزيد أسوأ أنواع الكوليسترول اللي هو الفيري فيري فيري لو كوليسترول، يعني أقل كمية. عشان نفهم هذه هلا بنحكي عن شو الكوليسترول. فصار في عنا يعني سكري وشحوم وتليفات على الكبد وارتفاع في الضغط. ارتفاع في ضغط الدم هذا موجود مع الكونديشن هاي. وكمان طبعا بالمحصلة بده يكون في عنا الدهون الثلاثية مرتفعة. في هاي الحالة هاي صار في عنا الميتابوليك سيندروم. طيب ندخلها. الأساس فيها اللي هي المشكلة اللي بموضوع الشحوم أو الدهون اللي هي مختلفة. الشحوم شيء، في عنا الشحوم، وفي عنا الدهون الثلاثية، وفي عنا الكوليسترول. هاي 3 شغلات منفصلة. بداية قصة الشحوم من بداية القرن الفائت في أمريكا، طبعا هي مصدر الميمة هذه عن الشحوم. بدون تقدير كان الحكي عن زيادة في نسبة الإصابة في أمراض القلب والشرايين والجلطات اللي أدت لوفاة كتير من الناس. فشو الحل للموضوع وشو المسبب لموضوع الجلطات هذا؟ فتوجهوا بالأبحاث لواحد إنه يعمل بحث. فنتيجة البحث هذا بيّنت إنه أكل اللحوم والشحوم بيؤدي لزيادة الكوليسترول، أو بشكل عام بيؤدي لزيادة الكوليسترول، وما حددوا أي كوليسترول وشو اللي بيزيد وشو اللي بيؤدي. واتبعوا في هاي الحالة إبعاد الشحوم الحيوانية واتباع الزيوت الخالية من الكوليسترول، اللي هي الزيوت النباتية. الزيوت النباتية خالية من الكوليسترول لأنها الكوليسترول هو المتهم الأساسي. وبلشوا الإعلانات والترويج للزيوت النباتية. بس بعد كم من سنة
عشرات السنين اكتشفوا انه ما في تغيير، بالعكس امراض القلب والشرايين صارت تزيد وصارت تتضاعف. اذا الموضوع مش موضوع الكوليسترول. فالأخ الكريم اللي عمل البحثات نسي موضوع السكر، نسي موضوع النشويات، نسي مواضيع كثيرة والتهابات بتؤدي للجلطات، وركز فقط على الشحوم. طيب هلا عشان نفهم الموضوع بشكل كامل، يعني بشكل بسيط بحاول أبسطه، في عنا الشحوم أو الدهون اللي هي مصادر حيوانية، شحوم أو دهون. الجسم بخزن شحوم أو دهون. الشحوم والدهون هي المخازن، سواء كانت أول شيء في الكبد وبتخزن فيها الكوليسترول، وبتخزن في هذه الشحوم الدهون الثلاثية وكل أنواع السموم اللي موجودة في الجسم والفيتامينات والمعادن. الكبد بخزنها، فيتامين بي 12، فيتامين د، كله يخزن في الكبد في هذه الشحوم، كله فالشحوم مخزن. كثرة الشحوم طبعا دليل انه في عندي كوليسترول عالي في الدم. كثرة الشحوم انه في عندي بانس معناته في عندي كوليسترول عالي. بس اي كوليسترول هلا حنوصله. في الشحوم في كوليسترول. الكوليسترول الشحوم كمان تتقسم، الشحوم اللي هي الشحوم الثابتة أو الساتوريتد أو المشبعة، زي الشحوم الحيوانية، شحوم البقر. هذه الشحوم ما بصير فيها، ما في مشبعة. في عنا اللي غير مشبعة المقصود فيها الزيوت النباتية كلها، زي زيت الزيتون، والزيوت الثانية كلها زيوت غير مشبعة، يعني لسه فيها ذرات قابلة للتشبيع. والزيت الثالث اللي هي زيوت المهدرجة المغيرة المحولة، اللي هي زيوت القلي، اللي هي مغيرة من طبيعتها ومن ريحتها ومن نوعها ومن شكلها، وكله تغير كيماوي على درجات حرارة عالية، وهذا غير من صفاتها. هذه الزيوت هي الأساس، اللي هي الزيوت المهدرجة وزيوت القلي، وكمان احنا بناكل فيها، يعني بنرفع حرارتها أكثر من 200 300، وبضلنا نعيد التكرار في القلي مرتين 3، وهنا بتتحول هذه الزيوت، هي أول زيوت مرشحة إنها تتحول للدهون الثلاثية. ماشي، فخلصنا من الشحوم. هلا في عنا الكوليسترول. مين اللي بيصنع الكوليسترول؟ الكبد. الكبد بيصنع عن طريق عمل أنزيمي وتحولات أنزيمية بيصنع الكوليسترول. والكبد كمان بيصنع الدهون الثلاثية بمقدار 70-75%. الكبد اللي بيصنعهن. الدهون الثلاثية هذه استخداماتها للطاقة، للحرق، إنها تروح لكل الخلايا وتعطيها طاقة اللي تتم عملية الحرق، وخصوصا للعضلات. هذا الدهون الثلاثية هي عبارة عن قنبلة من الطاقة زي السكر لعملية الحرق. عشان هيك بنقول لكم الرياضة والتمارين كويسة، وهي أول الشغلات اللي أحكي لكم عنها لتنزيل الكوليسترول الضار أو اللي مش نافع، والتخفيف من الجلطات. هي المشكلة الجلطات هلا بنجيها. فالكبد بيصنع الدهون الثلاثية وبرسلها. طبعا الدهون الثلاثية زيوت وشحوم ما بتذوب في المياه، يعني إذا بتتنزل على مجرى الدورة الدموية لوحدها زي الزيوت بتصير فائضة على الجوانب. فلازم تنحط هاي النوعية من الكوليسترول في كبسول زي الغواصة. المواد الهرمونية زي هرمون الثيروكسين، هرمون الغدة الدرقية، نفس المبدأ، بنحط في غواصات أو كبسولات عشان يمشي في الدورة الدموية ويروح لكل الخلايا. نفس الشيء
الفي ال دي ال هذا الكوليسترول اللي هو الواطي، اللي هو المتهم الاساسي في الاكسده. بس هو الفيري لو لانه طاقه، وطاقه سريعه المفعول وبحاجه لها الجسم، فبيكون محمل على في الغواصه هذه، وبيكون معه محمل كمان 50% الفيري لو، وبيكون محمل معه ال LDL اللي هو لو ليبيد كوليسترول. ال LDL مع النوعية الفيري لو مع بعض في نفس الكبسولة، بس خلال راحته ممكن يخسر من هالطاقة أو يصير في أكسدة شوية، فبتحول من very low وبرجع لو كوليسترول. طبعا خربطناكم احنا، بس اصبروا علي شوية. والكوليسترول العالي او الهاي الاتش الاتش دي ال، هذا الكوليسترول هو بيجيب الكوليسترول السيء اللي مستخرج من الخلايا بعض العمليات الحيوية من الجسم، وبرجع فيها للكبد، لأنه الكبد مهمته مش بس 75% في إفراز الكوليسترول، كمان في عنده 50% بعيد تكرار هذا الكوليسترول. يعني الكوليسترول الضار بضله يعيد في الدورة الدموية ويرجع على الكبد لأخذه وإصلاحه وضخه كمان مرة بالعملية المعدلة. طيب، على كل هذه، فهون بصير في عنا كثرة في هذا الكوليسترول، وخصوصا النازل هذا الفيري لو، وهون بتأكسد، وهون بصير في عنده بتأكسد. شو اللي بده يخليه يتأكسد وهو ماشي في الدورة الدموية؟ الكوليسترول هذاك كنا كطاقة الفيري لو، والكوليسترول الثاني يستخدم في بناء الخلايا. هو عملية كل خلية لازم يوصلها كوليسترول يوميا، وهي الخلايا نفسها بتصنع الكوليسترول، لأنه الكوليسترول بيدخل في جدار الخلية وفي مرونة الخلية وقديش قدرتها على تدخيل السكر داخل الخلية. ومن هنا جبناهم مع بعض، مرض السكر ومرض ارتفاع الكوليسترول والشحوم هذه اللي ما حدا بيحكي عنها. طيب، فالكوليسترول هو اللي بطلع وهو اللي بخرج وهو اللي بيعيد تنظيم هذه العملية. إذا الكوليسترول القنابل هذه اللي محملة طاقة ومحملة كوليسترول واجهت أي مشكلة داخل الشرايين، طبعا داخل الشريان زي طنجرة التيفال اللي هي ممنوع تستخدموها، هاي الطنجرة لا يمكن إنه يلتصق عليها أي شيء من الداخل، بس الجدران الشرايين لأسباب وأهمها وجود سكر أكثر من اللازم في الدم، في هاي الحالة بصير في عنا موضوع التهابات أو جروح في هذه الطبقة الداخلية الملساء. وهنا مين اللي بده يصلحها؟ الأستاذ الكوليسترول بده يجي ويعمل عملية إصلاح لهذه الشرايين من الداخل. واكثر واحد مضر اللي هو الصغير هذا اللي متأكسد، لانه هذا بيقدر يخترق الاوعية الدموية اذا كان فيها ضعف في الجدران، ويدخل داخل الوعاء الدموي ويعمل عملية تكوين كوليسترول داخل الوعاء الدموي. يعني في النتيجة يا بيكون داخل الأوعية الدموية الكوليسترول جاي يصلح المشكلة اللي صارت بالخطأ وجاي يظبط، يا بظبط وبيعمل عملية تجمعات داخلية أو داخل الشريان أو في الجدران تاعت الشريان اللي حتنتفخ وحتسكر الشريان. وهنا بتيجي كمان كريات الدم البيضاء والمايكروفاجز وبتتجمع، وبتيجي كمان مواد الفايبرينز اللي هي زي الشعيرات أو الفايبرز، وبتصير تحوط تنوصل لمرحلة إنه أتسكر الشريان. في نقطة مهمة حنجيها كمان بالنسبة للعلاج والأسباب.
احنا ما ننسى انه هذه الشرايين هي عضلات ملساء، يعني بصير في عملية انقباض انبساط انقباض انبساط. وهذه الحركات مش بس ضغط وانقباض وانبساط، هي حركات لولبية نفس مبدأ الكولون وحركة الكولون الدودية. فهذه الحركة إذا صار فيها نتيجة عصبية أي مشكلة في هاي الحالة بصير في خربطة في حركة الشريان. عشان هيك الجلطات بتيجي أكتر شيء بعد عملية زعل. أول شيء الناحية النفسية والعصبية إنه بتعمل اهتزازات قوية وحركة غير منتظمة لحركة الشرايين. وثاني شيء لأنه بزيد مستوى الكورتيزون، وهذا هو من من الأسباب اللي بتؤدي لزيادة الكوليسترول وتسكير الشرايين والضغط المرتفع اللي هي دايما نحكي لكم عنه الكورتيزول. في حال أفرز الكورتيزول نتيجة حالة نفسية سيئة، في هذه الحالة لازم يصير في تراكم للكوليسترول في الدم في الدورة الدموية كمصدر للطاقة اللي بدنا نحرقها نتيجة للحالة النفسية السيئة. ومن هنا بتيجي الجلطات السريعة بعد أي حالة زعل بسبب ارتفاع الكورتيزول وبسبب ارتفاع الضغط وبسبب تضيق الأوعية الدموية، لأنه العضلات هذه بتصير فيها تضيقات. وزيادة على الموضوع بتيجي الأمور الداخلية اللي هي زيادة في الكوليسترول والتسكيرات هاي اللي صارت والجلطات. وهذه أكثر شغلة بتخوفنا في موضوع الكوليسترول والشحوم ومش عارف إيش، لأنه بصير في جلطات. إذا صارت جلطة في الشرايين التاجية في هاي الحالة تضخم في عضلة القلب وموت لعضلات القلب وتوقف وسكتة قلبية. إذا هاي الجلطات صارت في الدماغ في هاي الحالة بصير في عنا شلل نصفي. إذا هاي الجلطات صارت في الرجلين بصير في عنا ديب فينوس ثرومبوسيس وتجلطات في الرجلين. طيب، وهذا اللي بيؤدي لزيادة في الضغط، وهذا اللي بيؤدي للسكري، وهذه الثلاث أمراض سكري وضغط وكوليسترول كلها مجتمعة مع بعض. طيب شو العلاج في هاي الحالة عشان ندخل في المفيد؟ العلاج بدنا نوقف المسبب أول شيء اللي هو وين موجود كوليسترول عالي. في أعلى كوليسترول موجود في الأعضاء الداخلية للإنسان، يعني الأعضاء للحيوانات، القلب الكبد الأعضاء الداخلية، بعدين اللحوم، بعدين الشحوم اللي الحيوانية هاي فيها شحوم كتير اللي هو مصدر إضافي حياخذ الجسم ويصنع منه. فبطبيعة الحال أنا إذا صار في عندي تشخيص إنه الكوليسترول مرتفع عندي والدهون الثلاثية مرتفعة عندي، فلازم أوقف كل هذه الشحوم بشكل مباشر. هلا الشغلة الثانية اللي لازم أوقفها اللي هي أكثر خطورة اللي هي السكر والنشويات سريعة الحرق، لأن هذه اتضح إنها هي بالمرتبة الأولى لارتفاع الكوليسترول اللي هي النشويات والسكريات. السكر الأبيض، الشغلات المصنعة، الطحين الأبيض والعجين الأبيض والخبز الأبيض، هذه هي السموم. النشويات تتحول لسكر، الجلوكوز بتحول لجلوكاجين، الجلوكاجين في النهاية لما صعب تحويله حيتحول لدهون ثلاثية وحيسبب أكسدة، وهو المسبب الرئيسي لهذه المشاكل كلها. فهذه ما فيها يعني خيارات بالنسبة للسكر والحلويات والنشويات البيضاء، هذه نشيلها من الشغلات اللي حتزيد الطين بلة، وخصوصا في الدهون الثلاثية هذه اللي حتتأكسد أكثر، اللي هي الزيوت المهدرجة زي ما حكينا وزيوت القلي. فهذه كمان الزيوت المهدرجة، زيوت القلي، زيوت عباد الشمس، زيوت الكونولا هاي الكندية اللي جاي من كندا، حرام يسموها كندية، كونولا مغيرة، يعني أوميجا 6 يعني بشكل كبير فيها، يعني تنشيط للالتهابات، وهذا بالنتيجة بيؤدي لزيادة الكوليسترول. هذه الثلاث شغلات رئيسية. والشغلات الثانية اللي هي قلة الحركة، احنا حكينا
الكوليسترول الواطي هذا اللي هو المتهم الأول، اللي هو فكير هو طاقة، هو مبعوث طاقة للعضلات إنه يتم عملية الحرق. مش شغله إنه ما بنتحرك ولا بنعمل أي مجهود بدني ولا بنعمل أي تمارين. ففي حال ما استغلنا هذه الطاقة اللي بيخرج لنا إياها الكبد، بده يرجع للكبد ويتطبش أكثر ويأكسد الكوليسترول ويزيد حدة الكوليسترول المؤكسد، وهذا اللي بيؤدي للجلطات. ومن هنا النتيجة إنه 3 أيام في الأسبوع فقط، كل مرة 30 دقيقة، إذا بنعملها صح، تمارين صح، في هاي الحالة بنواقي أمراض القلب والشرايين والكوليسترول 50%. 3 أيام في الأسبوع فقط، 30 دقيقة بس. شو التمارين اللي لازم تكون موجودة في 30 دقيقة؟ لازم يكون في البداية 5 دقائق منها مثلا تمارين خفيفة، مشي خفيف بسيط، تنفس شهيق وزفير، لأنه التنفس ضروري جدا لتنزيل الكوليسترول. إذا بنتنفس أنا بنزل الكورتيزون، إذا نزلت الكورتيزون أنا بطبيعة الحال ما في داعي للكبد إنه يصنع. ما تنسوا إنه هو اللي بيصنع الشحوم والدهون الثلاثية والكوليسترول. في هاي الحالة أنا بخفف الكوليسترول من 5 دقائق تمارين تنفسية. بعد التمارين التنفسية بدي أمشي مشي سريعة اللي أصير ألهث، اللي أحرق الطاقة هذه. إذا بدي أمشي مشي سريعة، أهرول، أسرع شوية، يعني لمدة 2 ل5 دقائق فقط، بشكل حاد إني أرفع الضغط عندي وأرفع دقات القلب الأقل شيء 140. إذا ما ارتفعت أقل شيء ل 140 إذا لسه ما وصلتوا أنتوا لهالمستويات من حرق هذا الكوليسترول السيء اللي بدكم تحرقوه. فهذه 3 مرات بالأسبوع. بعدين بعمل تمارين تنفسية، يعني بمشي شوي شوي، بسرع من مشيتي، برد بمشي بشكل سريع على هالنص ساعة هدول. ماشي، هذا بالنسبة للتمارين. طيب بالنسبة للشغلات الأغذية كلنا نبتعد طبعا. واحد عنده الكوليسترول مرتفع والضغط، ببتعد عن اللحوم، رغم إنه اللحوم مش بس فيها كوليسترول، يعني فيها كمان فيتامين K2، وعملية تحويل الكي 1 لكي 2 كلها بتعتمد على الكوليسترول. وعدم وجود فيتامين كي 1 وكي 2 بيؤدي لخشونة في الشرايين، وخشونة الشرايين كمان هي مؤثرة ومهمة كتير في الجلطات، زي ما هو ارتفاع الكوليسترول مهم في الجلطات. إذا كان مرتفع الكوليسترول في هالحالة بصير جلطات أكتر. وإذا كان كل في الكي 1 والكي 2، والكي 1 والكي 2 لازم يكون فيها كوليسترول عشان يصنعها، والكوليسترول كمان هو اللي بيصنع فيتامين د بسبب الكوليسترول، وهو اللي بيصنع كل الهرمونات، الغدة الدرقية، هرمون الكورتيزون، الثيروكسين، كل الهرمونات في الجسم تقريبا الاستيرويدية بتنعمل من الكوليسترول. كلنا الأغشية تاعت الجسم، الطاقة اللي بدنا ناخدها، الدماغ والجهاز العصبي 25% من تركيبة الجهاز العصبي، يعني الخلايا الدماغ والنخاع الشوكي والأعصاب 25% منها دهون وكوليسترول. دهون وكوليسترول هي اللي باني الجهاز العصبي. أي نقص في الكوليسترول بيؤدي لتشوهات خلقية، لأنه ما في بناء، وخصوصا للخلايا العصبية. هاي أهمية الكوليسترول. بس إحنا ما بنحكي عن إشي، إحنا بنحكي عن اضطراب في وجود الكوليسترول، يعني الإشي المفروض ما يطلع ولا ينزل، لا يطلع ولا ينزل، ويستغل بالطريقة الصح. طيب بعد الرياضة والمشوار الصباحي، شو الأكل اللي حينزل؟ أول شيء اللي ما تاخدوه حكناه، اللي حينزل أول شيء الألياف. في ألياف عندنا دائبة في المياه، هذه اللي بنشوفها، اللي ما بنشوفها على شكل رغوي في المأكولات اللي بتطلع رغوي. شو المأكولات اللي بتطلع رغوي؟ معناته فيها هذه الألياف اللي الذائبة في المياه،
هذه الألياف زي مكانس للكوليسترول ولا السكر. هاي الألياف بتنزل السكر والكوليسترول بمقدار 20 ل 30% عن نطاق لسه الجهاز الهضمي والكولون قبل ما يمتص من الكولون هذا الكوليسترول اللي احنا بناخده. زائد انه المذابة في المياه بتنظف الدماء من الكوليسترول. الملوخية بصير فيها زي الرغوي بتنزل الكوليسترول. أكلة الملوخية أو أوراق الملوخية لما نطبخها. البامية بتنزل البامية بصير فيها الرغوي هذه والمادة الجيلاتينية. والبامية من الأكلات اللي بتنزل السكر وبتنزل الكوليسترول. شو كمان في شغلات فيها مواد جيلاتينية، يعني كتير مواد هذه بتساعد على تنزيل الكوليسترول اللي فيها المواد الجيلاتينية والألياف. اللوز من اللوز الحلو ناخذ لنا كبشة في اليوم. اللوز بوتاسيوم، مغنيسيوم، حديد، وكمان ألياف ذائبة، ومن أفضل الألياف اللي بتمتص الكوليسترول وبتنزل السكر. فاللوز خيار. حبوب الشيا مغنيسيوم، بوتاسيوم، وهي فيها الألياف هذه. إذا بنحط ملعقة من حبوب الشيا في كاسة مية بتعبي ربع الكاسة بعد ما تمتص 20-30 ضعف من حجمها من المياه. فتصوروا هذه في الأمعاء وفي الكولون 30 ضعف حجمها. هذه الألياف تمتص الشحوم وهالدهون وبتعمل عملية تظبيط وضع البراز من ناحية الليونة والتماسك. ضرورية جدا للبراز، وضرورية جدا هاي الألياف للبكتيريا الجيدة وللبيو الجيد اللي موجود عندنا. هذه الألياف هي اللي إذا أعطيناها للبكتيريا الجيدة هذه والبيو الجيد حتصنع لنا الكي 1 والكي 2 مناعة التجلطات. حتخفف لنا من الكوليسترول، حتخفف لنا من السكر، حتعمل على افراز الدوبامين، السيروتونين، البي 12 فيتامين بي 12 هذه البكتيريا بتنتجه. وكمان هلا بنحكي عن الكوليسترول فاكيد حتنزل. ما دام بنحكي انه البذور هذه بتنزل الكوليسترول معناته بشكل منطقي حتنزل السكر وحتنزل السكر والضغط والكوليسترول مرة واحدة. هدول البذور. فحبوب الشيا، بذور الشعير، السمسم، البذور السمسم هذه فيش أفضل منها لتنزيل الكوليسترول. هذه تأخذ ملعقتين 3 4 5 في اليوم مع السلطات مع الشوربات. شو اللي حينزل الكوليسترول ويوسع الأوعية الدموية ويقضي على الالتهابات اللي ممكن تحصل في الشرايين؟ البصل والثومة. هدول المادة، البصل والثومة، الأليسين والمواد المضادة للأكسدة والمواد اللي بتطهر الدم، يعني بتشيل الكوليسترول عن نطاق الدورة الدموية. البصل والثومة. فالبصل والثومة أفضل شيء لأخذهن بشكل فريش على السلطات أو بلع راس حبة ثومة في اليوم نبلعها أو نقطعها مع السلطات ونأخذها في الفترة الصباحية. بتنزل لنا 10% من الكوليسترول. إذا خايفين على ارتفاع الكوليسترول يعني الطرق كتير لتخفيف الكوليسترول. فالثومة والبصل إذا غليناهم وكلناهم مغلي بفقدوا من نوعيتهم وقدرتهم شوية، بس بتظل الفعالية كويسة وموجودة في كل هالفيتامينات اللي موجودة في الثوم والبصل. الكرافس، عصير الكرافس كويس كتير، بنزل الكوليسترول. العدس بنزل الكوليسترول. اللوبيا والفاصوليا، هدول اللوبيات والفاصوليا سواء الحمراء سواء البيضاء. الفاصولي بس ما هو اللوبي والفاصولي لازم تنقع يعني يوم يومين في المياه الساخنة أو الباردة وتنترك عشان يطلع هالمواد المضرة اللي موجودة في القشرة ونقدر نستخدمها وما تضايق المعدة تاعتنا. بس هي هذه الألياف اللي موجودة في اللوبي والفاصولي هذه بتنزل الضغط وبتنزل السكر وبتنزل الكوليسترول، فاخدوها في عين الاعتبار.
يعني تنزيل الكوليسترول سهل للي بده. هلا نروح للجانب الستريس والضغط النفسي. إذا الضغط النفسي موجود، إذا الكبد حيضل يصنع في الكوليسترول. لو ما أخذناه من برا إحنا عن طريق المأكولات والمشروبات، إذا الكبد بضل يصنع. فالشغلة الرئيسية إن أول شيء نخفف الستريس والضغط النفسي عن طريق شرب كل الأعشاب المهدئة والمشي والحركة والتمارين والتنفسية، كلها بتنزل الستريس والكورتيزول، فاتبعوها عشان تنزلوا الكوليسترول. الشغله الثانيه، ما دام كل العمليه بتتم في الكبد، اذا اي مشكله في عمل الكبد وتشحمات على الكبد وعدم قدره الكبد على اعاده تكرار هذا الكوليسترول السيء وطرد الكوليسترول السيء، كيف الكبد بيطرد الكوليسترول؟ صحيح لو فيش كوليسترول عندنا ما بتتم عملية الهضم، لأنه ما في عصارة هاضمة من المرارة، ما في العصارة الصفراء لأنها كلها كوليسترول. أسوأ أنواع الكوليسترول الكبد اللي بده يتخلص منها بحولها للعصارة الصفراء وبنزلها عن طريق المرارة. وهذه العصارة الصفراء بعد ما تعمل شغلها في تحطيم الكوليسترول وتحطيم الدهون والمساعدة في امتصاص الفيتامينات اللي تمتص فقط في حال انتقالها في الزيوت ولا الشحوم هذه والكوليسترول، زي فيتامين د وفيتامين اي. في هاي الحالة لما يوصل الكولون بعد أداء المهمة الكوليسترول أو البايوهات، بتم إخراج النصف وبتم إعادة امتصاص النفس وإعادة تدوير للكوليسترول والمساعدة في عملية الهضم كمان من أول وجديد. قوة الدم شيء رئيسي في عملية حرق هذا الكوليسترول. إذا دمنا بدنا نقويه، في هاي الحالة بدنا نأخذ الحديد، سواء من اللحوم اللي خالية من الشحوم. البيض كمان فيه كوليسترول، بس البيض يعني الكوليسترول قنبلة كوليسترول الصفار تاعه. فأي واحد عنده كوليسترول مرتفع ما ياكل بيض، بس للتنويه، ولا هو البيض كويس بس مش لواحد عنده كوليسترول عالي. أول الأسباب بتاعت الكوليسترول اللي هي السبب الوراثي إنه فقط نطلع على العيلة، نطلع على الآباء، على الأجداد، ونشوف إذا حدا في العيلة عنده كوليسترول عالي وراثيا، في هاي الحالة بده يتبع هاي الإجراءات اللي بنحكي عنها لتنزيل الكوليسترول. بده يتبعها 2-3 ويعطي لحاله فرصة ويصير يلعب رياضة وغير من التغذية وبطل أكل سكر ونشويات وظل يفحص. إذا 2-3 ما سيطر على الكوليسترول، في هاي الحالة زيه زي غيره بده يروح على الأدوية اللي بتنزل الكوليسترول وظل ماشي جنبا إلى جنب في الأدوية وفي النظام الحياتي هذا اللي بنحكي عنه، لحد ما يتأكد إنه مش بحاجة للأدوية. وهذا باستشارة الطبيب، لأنه هاي الشغلة ما فيها تحذير، هذه بتعتمد عليكم ولازم تكونوا مسؤولين. يعني مش حتبطلوا الأدوية ولا حتبطلوا شيء وتحاولوا في الطرق الطبيعية. ما زبطت، في الحالة بتكملوا في الأدوية. زبطت، بتخففوا من الأدوية باستشارة الدكتور. والدكتور كمان بده مصلحتكم في النهاية. الكل بده إنه الكوليسترول ما يرتفع، سواء في الطبيعي ولا في الأدوية ولا في الكذا. هلا إذا نجحنا في الطبيعي، في الطرق الطبيعية، نزل الكوليسترول وحننجح، في هالحالة ما في داعي للأدوية. والدكتور لحاله حيقول لك خفف، ما حدا حيقول لك ضلك كمل في الأدوية وكل لحمة وكل شحوم عشان نضلنا نكمل في الأدوية، لأنه ما بدنا نخسر الزبون. طبعا أدوية تخفيف الكوليسترول بديش أذكر أسميها، بس هي الأكثر مبيعا في العالم تنزيل الكوليسترول، لأنها بتلعب على مبدأ الجلطات. والجلطات ما فيها يعني مزح، فيها موت، حياة أو موت. فالواحد لازم يشتريها، وهي هاي أدوية تتاخذ لحد ما نموت. فمربحة جدا، فمربحة جدا. عشان هيك نحاول نخفف منها باتباع هذه الوصفات. نتمنى لكم الصحة والعافية.
طبعا احنا حكينا وركزنا على الكوليسترول بس، ما هو الضغط اذا عملنا هاي الاجراءات هي نفسها هتنزل الضغط وتعمل عملية ضبط للضغط، نفس الاجراءات. السكر وارتفاع السكر نفس الشيء، يعني بطلت سكر وبطلت نشويات وصرت العب رياضة وصرت اعمل تنفس واخذ صحن سلطة في اليوم وغيرت هالنظام الحياتي شوي شوي، فحينزل السكر عندي، حتروح وتخف وممكن نعالج مقاومة الأنسولين، وبنفس بنقوي عضلات القلب وبنقوي دمنا وبنخفف هالكورتيزول والضغط المرتفع، وهيك يعني بنواقي حالنا من ارتفاع الكوليسترول، من الجلطات خلينا نقول، مش بس الكورتيزول الكوليسترول، من الجلطات باتباع هذا تغيير نظام حياتي كامل. شكرا لكم، تحياتي لكم دكتور محمود السوس، علاج طبيعي وتأهيل. سلام.